احنا حصلنا على الوصفه ديالنا بكل سهوله، يعني كديريها مره واحده كتدي لك مده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حبيباتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويصلكم هذا الفيديو وانتم في افضل حال. ارحب بالجديد والوفي والقديم الوفي. مرحبا بكم في قناتي، قناه عنب الزهراء. كيف كتشوفوا البنات، اليوم جبت لكم واحد الوصفه صراحه كترفع المناعه في هذا البرد هذا، كتسخن الجسم، كتعالج لا غريب او الكحه ديك، وحتى الناس اللي كيكونوا براو من لا غريب وبقات فيهم ديك الاثار ديال الكحه، كيبقاو يكحوا، كيكون الصدر شويه بحال ناشف، وهذا حتى هي يعني كتعالج داك الاثار هذوك. اضافه انها كترفع المناعه، وخاصه ضروري تكون في اي يعني في اي دار، مزيانه للصغير والكبير، يعني حتى الوليدات كلشي ياكلها. ولكن هاد الاعشاب وهادشي اللي كنديرو ما نعطيوش للاطفال اللي اقل من عامين. اذا حبيباتي على بركه الله ندوزو الوصفه ونتعرفوا على المكونات ديالها والطريقه ديالها. نحن على مشارف يعني فصل الشتاء والحال برد كيف لاحظتوا، فضروري تحضروا بحال هذه الوصفه، وهذه يعني غتحضروها وغتبقى لكم مده احسن من داك اللي يسيروا اللي كنشريو للاطفال ولا حتى حنايا الكبار. علاش لا؟ وكل شيء موجود الحمد لله. الطبيعه غنيه بهذه المسائل، وربي ما خلق داء الا وخلق له دواء، علمه من علمه وجهله من جهله. كيف اذا حبيباتي كنحتاجوا مسائل كامله كتكون موجوده في كل بيت مغربي حنا عشنا، لان هذه وصفه ديال الجدات والامهات، الله يبارك في عمرهم ويعطيهم صحتهم. فكنحتاجوا الحبه السوداء بهذا الشكل هذا، حبه السوداء او السانوج حنا كنقولوا في المغربيه، بالمغربيه السانوج. هاد الحبوب هادو اللي غادي نذكر لكم البنات ما كيتغسلوش، كيتمسحوا فقط، كيتنقاو وكيتمسحوا بشي كلينيكس هكذا وصافي، او شي خريقه هكا. هذا غير مبلله لان فيهم واحد كيطلقوا بحال كيتعلقوا. حب رشاد كما كتشوفوا بهذا الشكل، اللي ما كيعرفش البنات حب رشاد، واحد الحبه رقيقه حميمره. هي الا كنتو كتعقلوا فاش كنا صغار راه كانت الامهات كيعطيو حتى للرضع. هذا بالنسبه للكحه حبيبات هكذا شي 3 ولا 4 بحال هكاك، لانه هو غير كيفزق مع الحليب كيرجع جيلاتينو. وزريعه الكتان، يعني كتعرفوا زريعه الكتان الكحه دقه بطله رائعه. بالنسبه للسانوج راك كتعرفوا، او الحبه السوداء، فهي شفاء من كل داء. كتعرفوا انها كترفع المناعه كتسخن الجسم، يعني كتقوي الجسم. فالحبه السوداء غنيه عن التعريف. كذلك حب رشاد كيف قلنا مهم للكحه ولا الرواح. والعسل اكيد فهو شفاء. العسل الحر، واخا بنادم ما عندوش يعني يشري غير في هذا الشتاء هذا، في هذا البرد هذا يشري واحد نص كيلو. المهم يكون عسل نحل، ما كيهمش من يعني اش من نبته. انا ما كنفهمش هاد الناس اللي كيقول لك هذا عسل زهره ما نعرف شنو هذا عسل. هي النحله سبحان الله خلقها ربي كترعى فين ما لقات الورده والزهره كترعى عليها، يعني ما كاينش شي حاجه محدده، ما مش كيقيدوهم يعني ويقولوا لهم. المهم اي عسل كيخرج من بطونها شفاء، يعني اي عسل خارج من بطن النحله فهو مزيان. عسل الحر. واللي عنده زيت سانوج، انا بالنسبه ليا راني درتها في القناه، يعني البلاصه فين كان هذا راه معصر على يدي، يعني قدام عينيا ديت السانوج وعصروه لي قدامي. راه دابا كاينين الناس اللي كيعصروا الزيوت، حتى هذه مهمه. اللي عنده، اللي ما عندوش يستعمل فقط السانوج فقط. هادو هما المقادير البنات. كاين السانوج، حب رشاد، وزريعه الكتان، والعسل الحر فقط. بالنسبه للعسل دابا الحال برد، هانتوما انا عندي خاتر يعني مرمل قاصح، ما يمكنش هذا الحبوب ما غاديش يعني تمتزج معاه. شنو غادي ندير؟ غادي حضرت واحد الكاسرونه فيها الماء، غادي نحطو حمام مريم او حمام مائي، وغادي نديرو تيدوب على نار مهيله، يدوب لي مزيان ورجع معكم. الناس ما حتى العسل ديالنا غادي يسخن ويدوب، ما غاديش يطيب ولا يغلى، غادي يسخن ويدوب. غادي ناخذوا كيف قلت هاد الحبوب ما كتغسلش، فقط نقيوها الا كان شي حجيرات الا كان شي حاجه، ومسحوها بواحد الكلينكس يكون ناشف.
فقط يتحيد شويه ديك الغبيره اللي فيها اصلا. هي الا لاحظتوا هي ملسه ما كتقبضش يعني شي حاجه. غادي ناخذ هادو هما المقادير. غادي ناخذ معلقه ديال السانوج، ولكن انا ما حيت عندي زيت السانوج كونسونطري غناخذ معلقه صغيره من هذه. بالنسبه لكم نتوما غتاخذوا بالنسبه لذاك المقدار ديال العسل اللي تقريبا راه رابعه تما 4 كيلو، غتاخذوا معلقه مع عمراش بحال هكا، معلقه كبيره مع عمراش ديال السانوج. وغتاخذوا كذلك نفس المقدار ديال معلقه كبيره مع عمراش ديال حب الرشاد، ومعلقه كبيره عامره ديال زريعه الكتان. كل وحده غادي تطحنوها بوحداتها، الا حب الرشاد غير غتهرمشوه لانه هو اصلا هذا. غادي نهرمشو، غادي نطحنو هذه ونهرمش هذه، وهذه خصها تطحن حتى هي ونرجع معكم. غادي نطحنوها البنات في الطحانه ديال اللي كنطحنوا فيها العطريه. حب الرشاد وزريعه الكتان نطحنوهم بجوج كيطحنوا بسرعه، والسانوج حيت قاصح غيطحن بوحدو فقط. ها هو العسل ديالنا البنات من بعد ما سخنته رجع سائل بهذا الشكل. دابا غادي ناخذوا المكونات ديالنا، ناخذ بعدا الزيت لان انا غادي نضيف زيت السانوج. كما قلت لكم نتوما اللي ما عنده زيت السانوج يضيف السانوج مطحون. بسم الله، معلقه صغيره فقط، بارك عليها. انا كتعرفوا زيت السانوج كونسونطري يعني مركزه. وغادي نضيف هذا الخليط ونخلط. بسم الله. وضروري العسل دائما البنات ما ديروش المعلقه ديال الحديد، انا راه غلطت ودرتها، يا خشب يا بلاستيك، يعني من الاحسن يا معلقه ديال الخشب يا معلقه ديال البلاستيك. ونخلط. هاد الوصفه كديروها مره واحده كتاخذ لكم مده يعني الصراحه، وكتفيد مفيده. راه البنات مجربه كيف كيقولوا سال المجرب لا تسال الطبيب، وراه الصراحه بجوج خصنا نسولوه. نتوما كتضيفوا نتوما كتخلطوا. وغادي ندير لكم الوصفه الثانيه اللي فوريه. هذيك عاوتاني حتى هي نفس الفوائد او نفس لافي، انها كتعالج من لاغريب. والشافي هو الله سبحانه وتعالى، حنا غير كنديروا السبب. الانسان ما كانش عنده هذه الوصفه هذه كاين البديل. انا غادي ندير لكم الوصفه الثانيه. واللي ما عندوش لا كونتيتي ديال العسل يدير قل من هذا، يدير المقادير ويقسمها على جوج. الرائحه البنات راه ما غاديش زوينه، يعني ما كاينش شي ريحه خايبه اللي غادي ينفروا منها الاطفال. وصافي البنات هذه هي الوصفه ديالنا. كناخذوا طريقه، كناخذوا معلقه صغيره فقط، مازال لنا الزيت. كناخذوا معلقه صغيره، هذه هي الطريقه. في الليل قبل ما تمشي تنعسي كتاخذي معلقه صغيره عامره بهذا الشكل، ديريها في فمك، تشربي عليها شويه الماء دافي وصافي. وهذه يوميا بالليل، ومع هي كتسخن خص ما يضربكش عليها البرد، غير تشربيها ودخلي في فراشك، وان شاء الله ربي يجيب الشفاء. مجربه البنات ديروها وخليوها في الدار، احسن لكم داك السيروات اللي كنشريو وداك المسائل الاخرى. الانسان دائما كيف كنقول دائما الانسان يمشي للعلاج الطبيعي. الا ما فاتش عاد كان الا كانت شي حاجه نيت قاصحه عاد كنمشيو نشريو الدواء. والله يشافي الجميع ويرفع علينا هذا الوباء يا ربي، ويجيب لنا ايام احسن من هذه اللي دازت، اللهم امين. الله يصلح احوالنا واحوالكم واحوال المسلمين. هذه الوصفه الاولى البنات. انا دابا غادي نحيد هذا ونسدها صافي. غادي نخليها ما كاين ما ديروها لا في الثلاجه لا في والو. كيف كتعرفوا العسل هو ماده حافظه، اي حاجه بغيتو تحتفظوا عليها. يعني حتى داك لا جولي رويال فاش كيبغيو يبيعوها للناس راه كيديروها في العسل، هو الماده الوحيده اللي كتحتفظ مزيان على الحاجه. صافي كنغلق قريعه
وها حنا حصلنا على الوصفه ديالنا بكل سهوله، يعني كديريها مره واحده كتدي لك مده. ندوزو حبيباتي للوصفه الثانيه على بركه الله. البنات الوصفه الثانيه كنحتاجو الحليب، شويه د حب الرشاد وزرعه الكتان وشويه سكينجبير. هذه وصفه فوريه، ولا احسن البنات السكينجبير بقاو طحنوه قدام عينيكم، ما يبيعوه لكمش مطحون. وخذوا كيف كنقول لكم، خذوا البلدي راه شويه بيض على اللي رومي. واللي كنحتاج ودائما هذه ما كنستغناش عليها، وهي هاد هورس، هاد الكحله هذه هورس، يعني حتى اللي ما عندوش فليو، يعني مش بحال هاد كانوا كيديروا فليو، ما عندناش فين هو فليو دابا الطبيعي ديال الجبل. هذه كتذوب عليه رائعه، كتسرح. هاد الوصفه البنات كنديرها انا في الوقت اللي بنادم كتحسي غادي تروحي، يعني صافي راه كتحسي بالتبوريشه وهذا، وبنادم يعني صافي كتعرف لا غريب جايه ولا شي حاجه. يوميا في الليل كتاخذوا كاس بحال هكا. انا ما غنديرهاش دابا لان هذه فوريه كيف قلت، يعني خاصها تصوب وكتشرب في ليلتها. كتاخذوا كاس ديال الحليب وتعمروه بحال هكا، يكون كبير يعني بحال هذا الماك هذا، كتعمروه وتزيدوا عليه وديروه في الكاسرونه كيغلي حتى كيغلي يعني طيب. كتوليو تكبوه في الكاس، كتزيدوا حبه من هذه حتى لجوج حبات على حساب واش طفل ولا راجل كبير. يعني هذا الكبار كندير لهم جوج حبات، والاطفال كندير لهم حبه وحده ديال هاد هورس. هذه ما تبقاش تستغناو عليها، دائما تكون عندكم في الدار. كان هذا كناخذ معلقه كبيره ديال مطحونه. هذا علاش ما طحنتهاش، لان خاص ديك الساعات فاش تبغيو تستعملوها طحنوها، او الا عجزتوا طحنوا واحد لا كونتيتي ديال 3 ايام فقط. كتهزوا معلقه كبيره والحليب مغلي، هو مغلي يعني بحال خويتو بحال حطيتوه من العافيه. كتزيدوا معلقه كبيره ديال زريعه الكتان على الحليب، كتزيدوا راس معلقه حتى هذا ماشي ضروري تطحنوه حب رشاد، ماشي ضروري، كتهزوا شويه وديروه معها واحد نص معلقه صغيره. دوك المعلقات ديال القهوه اللي كنحركوا بهم القهوه هكا، هذا هو المقدار بالنسبه للكاس، نص معلقه صغيره بركه. وكيف قلنا هورس، وواحد شويه ديال سكينجبير، تقريبا معلقه صغيره ديال الشاي، هذه اللي كنحركوا بها القهوه ولا الشاي. معلقه صغيره ديال سكينجبير، الحليب، شويه حب رشاد حتى هي نص معلقه صغيره، ومعلقه كبيره ديال زريعه الكتان مطحونه في وقتها. صافي كتحركوا داكشي كتخلطوه وتغطيوه، ضروري يتغطى باش داك الزيوت الطياره ما تيفابوراش، وتخليوه اون فوا تحسوا به دفا. هاد الوصفه كديروها حتى هي قبل ما تمشيو تنعسوا، اون فوا يدفى تشربوه تخلطوه، كيرجع بحال جيلاتين، كيرجع كله جيلاتينو. هاد الاخر كتشربوها وتدخلوا في الفراش ديالكم. هذه هي الوصفه، يعني ساهله، ما كاين هذا ضروري شريوه ويكون عندكم في الدار. هاد هورس الحليب وهادو كيكونوا عندنا وسكينجبير. هادشي اللي كاين البنات. بغيتو بالنسبه للدراري الصغار تحليوها لهم بالعسل، حليوها. اللي ما عندوش العسل يدير شويه السكر، بالنسبه للدراري ماشي مشكل. هادشي اللي كاين البنات. نتمنى يكون الفيديو خفيف ظريف على قلوبكم، وتكونوا استفدتوا من هذه الوصفات اللي قدمت لكم، راها مجربه صحيحه البنات. شكرا حبيبتي على حسن المتابعه، نتمنى تكونوا قضيتم وقت ممتع ومفيد واستفدتم من الوصفات. والى فيديو قادم ان شاء الله. سلام الله عليكم ورحمه تعالى وبركاته.